عمرك سولتي راسك علاش كل مرة كتقولي فيها هاد المرة غنتبدل ديال بصح، وكتبداي بحماس ومن بعد ايام ولا اسابيع كلشي كيرجع كيف كان؟ واش حيت ما عندكش الارادة، ولا حيت ماشي قوية كفاية، ولا كاين فيك شي خلل؟ دابا غادي نقولها ليك من الاول بوضوح، لا لا لا، المشكل ماشي فيك. المشكل ان عقلك خدام باليات نفسية كتخليك تفشلي في التغيير وكتظني انك ضعيفة. اليوم غادي نفتحوا هاد الاليات اليه باليه. مرحبا بكم معايا، انا زوغه، مربيه متخصصة في الطفولة الناشئة وباحثه في علم النفس المعرفي والدراسات الاسرية. من خلال الدراسة، البحث والتجربة الميدانية، لاحظت حاجة كتعاود ما بين بزاف ديال الناس، خصوصا الامهات. عارفين شنو خاص يتبدل في حياتهم، ولكن كيبقاو محبوسين في حلقة فارغة. ماشي حيت ما باغيينش يتغيروا، وماشي حيت ما عارفينش شنو يديروا، ولكن حيت خدامين باليات نفسية خدامه في الكواليس، كتحكم في السلوك، في القرارات، بلا ما نكونوا واعيين بها. في هذه الحلقة نخرجوا من منطق شنو خاصني ندير وندخلوا لمنطق اعمق. علاش عقلي كيخرب عليا التغيير؟